استغفر الله استغفر الله استغفر الله. لا اله الا الله. والله ما مش كده يا جدعان، والله ما ينفع يا عم. استغفر الله استغفر الله. ايه اللي مالك بس يا حبيبي، في ايه؟ اهدى اهدى يا جدعان. مال ايه بس؟ انتوا شايفين اللي بيحصل بره ده يا سيدي؟ طب اهدى بس، مالك؟ قول لي ايه اللي حصل. طب صلي على النبي يا ابني. عم بكلم الولا عبد الرحمن والولا عماد، اقول لهم عايزين نروح نقعد لنا شويتين على القهوه، نشرب لنا حجرين شيشه. يقولوا لي القهاوي مقفوله مش عارف من الساعه 7 وفي حظر تجوال. الكافيهات والمولات وكل الحاجات اللي فيها زحمه قفلت عشان حوار فيروس كورونا. لا حبيبي، طب وايه المشكله؟ ما هو ده الصح، دي اجراءات خدتها الحكومه كاجراءات وقائيه عشان منع احتكاك الناس والاصابه بالفيروس. يا جماعه بس ما تنرفزوناش الله يخليكم. فيروس ايه اللي يجي لنا يعني؟ ده احنا عندنا مناعه. يلا الله. في علاء في بس يلا يا جدعان مالكم بس؟ ده بس شكله كده شويه دور برد كده، لقط بالولا عبد الرحمن ولا عماد احنا بنشرب بالشيشه. ده يخرب بيتك يا ابني، لا يكون عندك كرسي وانا اتصل لك بالخط الساخن ولا حاجه. يا عم حسين عادي ما تقلقش بس. يا جدعان مالكم هربتوا ليه بس كده يا جدعان؟ الو الحجر الصحي، الحقوني انا عندي كورونا. Ziggy-diggy-doo, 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 ziggy-diggy-doo. Ebola fez o ziggy-diggy-doo. Ebola fez o ziggy-diggy-doo. أعزائي المشاهدين، مساء الخير عليكم. معكم محمد جمعة على قناة قهوة مكاوي. موضوع الساعة في العالم كله فيروس كورونا، وبناء على طلب كتير من متابعين قناة قهوة مكاوي على اليوتيوب إننا نعمل حلقة عن الموضوع ده ونشرح فيها أهم الكلمات اللي ممكن نستخدمها في موضوع زي ده. بس قبل ما نبدأ مع بعض نحب نعرف إزاي مدن كبيرة اتقفلت وتحولت لمدن أشباح، ودول تانية كتير علقت حركة الطيران والسفر ليها ولدول تانية، وليه كل البروباجندا دي على فيروس تحول لوباء اجتاح كل العالم وسمي أخيرا باسم فيروس كورونا أو كوفيد 19. خلينا نبدأ الحكاية من الأول. في أواخر شهر ديسمبر سنة 2019 وبالتحديد يوم 30 ديسمبر، عالم صيني اسمه لي ويرينغيان طبيب عيون بمستشفى ووهان الصينية، ليه بيشوف تقرير لأحد المرضى اللي بيظهر إن الحالة مصابة بأعراض شبيهة بحد كبير لأعراض فيروس سارس المشهور، واللي بيسموها متلازمة التنفسية الحادة، واللي عرف فيما بعد بفيروس كورونا، وإن تقرير الحالة دي مشابه لنفس أعراض 7 حالات مؤكدة لعمال من سوق ووهان للمأكولات البحرية. عمنا ليه ما كدبش خبر، بلغ زمايله على الجروب الخاص بالأطباء بالموضوع، وإن من المحتمل فيروس جديد يضرب الصين يومين بالظبط يا مؤمن، وتحديدا في 3 يناير 2020 تطب شرطة غينانج التابعة لمركز ووهان على ليه بيته، ويوبخوه على انه بينشر اخبار مغلوطة وبينشر الرعب والشائعات على الانترنت، وخلوه يوقع على ورقة انه مش هيعمل كده تاني. وهو فعلا ما عملش كده تاني، لانه في 8 يناير يتصاب ليه بفيروس كورونا، واعراضه بدأت بنفس اعراض الحالات اللي شافها، اللي هي حمى وسعال شديد وضيق في التنفس. وفي 12 يناير يتم وضع ليه في الحجر الصحي ويتم نقله للعناية المركزة، وفي الطريق طبعا أثناء نقله المستشفى كتير من زمايله اتصابوا بنفس الفيروس، ويستمر ليه في الحجر الصحي لمدة شهر تقريبا، بس للأسف حالته كانت وصلت لذروتها. وفي 6 فبراير يتوفى الطبيب البطل ليه اللي حاول يوصل صوته بنفس المرض اللي حذر منه. وتقارير عالمية كتير أشارت إنه كان من الممكن تجنب كتير من اللي بيحصل دلوقتي لو كانوا صدقوا الطبيب من الأول. وخلال الأشهر دي في شهر يناير وشهر فبراير بدأت الحالات تزيد بشكل كبير ومرعب في الصين، وساعتها عرفت الصين إنها أمام وباء عالمي، والنتيجة جثث في الشوارع بتقع بشكل غريب وكبير، سعال وحمى، ومدن كبيرة بتتحول لمدن أشباح، كلمة من 6 حروف بترعب العالم كله. وفقا للنشرات العلمية بتقول ان اصل تسمية فيروس كورونا بالاسم ده لشكل الفيروس واللي بياخد شكل التاج تحت المجهر، علشان كده اطلق عليه كورونا، واللي في اللغة اللاتينية بتعني التاج. حسب الابحاث حدد العلماء مصدرين حيوانيين للمرض، المصدر الاول وهو الثعابين، وتحديدا نوعين من التعابين السامة الموجودة في الصين، اما المصدر الثاني وهو الخفافيش. ولكن حسب العلماء ان التعابين هي اكتر المصادر اللي بتحمل الفيروس واللي بتنتقل منها للبشر عن طريق الأسواق، وتحديدا سوق ووهان للحيوانات والكائنات البحرية، المكان اللي تم رصد فيه أول حالة إصابة بفيروس كورونا.
السوق ده اللي بيتباع فيه التعابين والخفافيش كمأكولات. ومن ووهان الصينية انتشر الفيروس إلى غالبية دول العالم: أمريكا، اليابان، كوريا، إيطاليا وفرنسا، وأغلب دول العالم الأوروبي والشرق الأوسط. بشكل رئيسي كورونا بيصيب الرئتين بشكل خاص، والمصابين بالفيروس ده بيعانوا من التهاب رئوي حاد وأعراض تانية زي الحمى والكحة وضيق التنفس، صداع واحتقان في الحلق. ومع شدة الأعراض دي وعدم السيطرة عليها ممكن يصاب المريض بالوفاة. بعد انتشار الفيروس في الصين وإصابة أكتر من 80 ألف حالة، بدأت الصين بأنها تاخد إجراءات سريعة، أكبر حجر صحي في تاريخ البشرية. الناس في البيوت وموظفين الشركات بتمارس أعمالها من خلال الإنترنت. 60 مليون شخص في حجر صحي شمل كتير من مدن الصين، متطوعين وروبوتات بتوصل الأكل والشرب والدواء للملايين في البيوت، فرق عسكرية وطبية لنقل الإمدادات للمدن الموبوءة، وبتتحول المرافق العامة والفنادق لمستشفيات مؤقتة. بيتم بناء أكتر من 14 مستشفى خلال أسابيع، ومنها اللي تم بنائها في 10 أيام. كل ده كانت نتيجته رفع كفاءة النظام الصحي في الصين. وبدأنا نشوف في الصين استخدام أحدث تقنيات التكنولوجيا للكشف المبكر عن الفيروس. تم استخدام الروبوتات في توصيل الأكل والتعقيم، وحتى الفحص الطبي الأولي اللي كان ليه دور مهم، وطيارات درون في الشوارع بتكشف عن مصابين، تطبيقات على الهواتف للكشف عن صحة المواطنين. وفي النهاية كل ده كان نتيجته تراجع الأزمة في الصين وشفاء غالبية الحالات وتسجيل إصابات قليلة جدا في الأيام دي. في إيطاليا الموضوع مختلف شوية. في 25 فبراير أكدت إيطاليا أول حالة مصابة بفيروس كورونا في جنوب إيطاليا، وللأسف خلال أيام قليلة انتشر المرض بشكل كبير في إيطاليا، ويوصل عدد الحالات المصابة في إيطاليا وقت تصوير الحلقة دي إلى 53 ألف حالة، منها 4825 حالة وفاة. والتقارير عالمية كتيرة بتقول إن سبب الحالات الكتير دي والوفاة بيرجع لنسبة كبيرة من الشعب الإيطالي من كبار السن. وطبقا للمعهد الوطني للصحة في إيطاليا إن معظم الوفيات متوسط عمرهم كان 81 سنة، بالإضافة لأن كان عندهم ظروف صحية لأمراض مزمنة زي القلب والسكر والضغط. وبرغم من أن السلطات في إيطاليا عملت إغلاق كامل لإيطاليا، كافيهات ومولات بتتقفل، وتعليق لحركة الطيران، وتحذير الناس من انهم ينزلوا للشارع وانهم يقعدوا في بيوتهم، الا ان كتير من الشعب الايطالي خد الموضوع باستهتار وهزار، وفضلوا ينزلوا في الشوارع والكافيهات والمولات، واللي ساعد بشكل كبير في انتشار الفيروس وانتقاله لآلاف المواطنين في ايطاليا. وبكده يظهر فرق كبير ما بين شعب الصين اللي لحق بسرعة يسيطر على المرض وتفشيه، وما بين إيطاليا اللي لغاية دلوقتي الحالات بتزيد فيها بشكل مستمر. وفي النهاية يتحول فيروس كورونا للغز كبير ما بين ناس بتقول إنها مؤامرة، وناس بتقول دي تجارب بيولوجية خرجت عن السيطرة. أفلام أمريكية تنبأت باللي بيحصل دلوقتي. هل فيلم كونتيجن مجرد صدفة؟ إصابات وانتشار لحالات كتير، والنتيجة جثث في الشوارع بتقع بشكل غريب وكبير، سعال وحمى، ومدن كبيرة بتتحول لمدن أشباح. كلمة من 6 حروف قدرت ترعب العالم كله: كورونا.